نشوف الرئتين، نشوف القصبة الهوائية. فلازم نعرف أولا قبل أن ما نبحث بالسماعة نشوف نهيج المنطقة هذه بالضبط، نهيجها ونشوف القحة. شوف نخليها تقح، شوف حتى نعرف لون القحة، شدتها، استمراريتها. شوف نعرف أن هذه القحة إذا استمرت معناها أكو إصابة، لكن قحة وحدة مثل اللي صارت هذه ليس إشارة إلى إصابة في الجهاز التنفسي، لكن لو استمرت القحة هذه معناها أكو إصابة، أو قحة خفيفة يعني أكو مرض مزمن في داخل الرئتين. شكرا.